بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل أصدقاء القناة. هنشرح الوحدة الجميلة دي النهاردة زي ما انتم شايفين كده. طبعا الوحدة دي تنفع لعمل مشاريع كتير، مفارش أو لبس أو شنط، فهننفذها النهاردة مع بعض بكل سهولة. ما تنسوش التفاعل على القناة، كمان ما تنسوش لو انتوا أول مرة بتشاهدوا القناة تشتركوا في القناة، أو ما تنسوش من كومنت حلو وكمان دعوة حلوة. يلا بينا نبدأ مع بعض. نبدأ مع بعض الشرح. حابة في الأول بس هقول على حاجة. لو احنا هنبدأ في الوحدات دي، مثلا لو أنا هعمل مشروع زي مفرش مثلا أو ما شابه، محتاجة مثلا 20 وحدة، فيفضل إن احنا نبدأ إن احنا نعمل مثلا السطر الأول أو الصف الأول كله، يعني هنعمل 20 وحدة من دي مثلا، ده الدور الأول. بعد كده بنبدأ بالدور التاني بالعشرين واحدة مع بعض. يعني ايه؟ مش بنبدأ بالواحدة ونخلصها وبعدين بندخل على التانية، لا، بنمشي الوحدات كلها، الصف الأول، وبعدين الوحدات كلها السطر التاني أو الصف التاني، بعدين الوحدات كلها السطر التالت، وهكذا. ده بيسهل علينا الشغل وبيخلي الشغل منظم أكتر. يعني دي وجهة نظري طبعا. يلا بينا، بسم الله الرحمن الرحيم، نبدأ الشرح. اول حاجه بنجيب الخيط، اي خيط انت تحبيه تفضليه، ومقاس الابره المناسب. هنبتدي نعمل دايره سحريه. اعملي الدايره السحريه باي طريقه طبعا تريحك. بنجيب الخيط كده وهبتدي اعمل الدايره السحريه. ابتدي اعمل ادي 1 2 3 4 5، وبدخل جوه الدايره، جوه الدايره كده، وبقفل بغرزه حشو. بعد كده هبتدي ارتفع 4 سلاسل. يبقى في السطر الاول بس، في اول بتله او اول فراغ بس، انا اشتغلت 5 عشان الاولى دي السلسله الاولى اللي انا بتعتبر بمثابه غرزه حشو. لما نشتغل هنشوف ونفهم اكتر. ادي 1 2 3 4، بدخل في الفراغ وبعمل غرزه حشو. بعمل 1 2 3 4، بدخل في الفراغ وبعمل غرزة حشو. كده عندي 3 فراغات. شايفين ده فراغ 2 3. هعمل 8 فراغات زي كده. هبتدي 1 2 3 4، وادخل واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4، وبدخل في الدايرة وبعمل غرزة حشو. انا كده عملت كام فراغ؟ 1 2 3 4 5. 1 2 3 4، بدخل داخل الدايرة وبعمل غرزة حشو. 1 2 3 4، جوه الدايرة وبعمل غرزة حشو. طبعا نبقى مركزين ونعد شغلنا كويس عشان شغلنا يطلع مظبوط. ادي 1 2 3 4 5 6 7. ادي اخر فراغ هعمله. 1 2 3 4. بعد كده بصوا كده، هشد الخيط ده شوية، هقفل. الأول بشد ده كده، يبقى أنا محتاجة أشد الخيط ده كده وأسحب كده. كده أنا قفلت الدايرة، ما بقفلهاش قوي يعني كده، بتبقى مقفولة كده، يعني ما بضيقش الفراغ قوي لأن لسه هدخل بالإبرة، وهدخل هنا وهقفل. آخر غرزة دي هقفلها بمنزلقة، عشان كده قلت لكم أنا بدأت هنا ب5 سلاسل، بتعتبر بمثابة غرزة الحشو اللي بين كل فراغ. وبقفل بغرزة كده بقى، أثبت الشغل بتاعي، وبقطع الخيط. خلاص كده أنا قطعت الخيط كده. بشد الخيط كده كويس. بجيب الخيط ده، طبعا بنضف
الشغل بتاعي بدخل الخيوط دي كده في الفراغات وبنضف الخيط بتاعي. طبعا انا عامل واحده مجهزاها اهو بعد ما نضفتها اهو. وناخد بالنا طبعا من وش الشغل ومن ظهر الشغل، يبقى ناخد بالنا كويس. هنبدأ دلوقتي في الصف التاني. خلينا نركن دي كده ونبدأ ب السطر. في السطر التاني انا هبتدي اشتغل البتلات دي اللي هي الوردات دي كده. عشان كده عندي 8 فراغات للثمان بتلات دول. طبعا انت بتشكلي الالوان زي ما بتحبي. دلوقتي هنبتدي في السطر التاني. كل اللي احنا هنعمله، خليني كده انظم الدنيا دي. هجيب اللون التاني، هدخل في الفراغ هنا. هبتدي ادخل في الفراغات دي. شايفين الفراغات اللي انا عملتها دي؟ هبتدي ادخل فيها وهعمل البتلات بتاعه الوردة اللي هي دي. كل بتلة دي في الفراغ. تمام. هبتدي ادخل هنا في الفراغ. هجيب الخيط، طبعا زي ما قلت لك بتشكلي الالوان اللي انت تحبيها. جربي في كذا لون وشوفي. ادي 1 2 3. عايزه اعيد لكم الخطوه دي تاني عشان نشوف يعني ازاي بنمكن الخيط بتاعنا كويس بحيث الشغل بتاعنا ما يفكش. ادي بسيب مسافه كده في الخيط وبعدي الناحيه التانية كده. ده بيديني شغل متماسك. ادي اول غرزه يعني اول سلسله. ادي 1 ادي 2 وبعد الخيط الناحيه التانية كده. ده بيديني شغل متماسك. ادي 3. انا كده عملت 3 سلاسل. الخطوه دي طبعا بنعملها في بدايه السطر بس. بعمل عمود بلفتين جنب الثلاث سلاسل دول. ادي 1 عمود بلفتين. بعمل عمود بلفتين كمان. ادي تاني عمود جنب الثلاث سلاسل وبعمل عمود بلفتين كمان. ادي تالت عمود جنب الثلاث سلاسل. بعد كده بعمل 3 سلاسل 3 وبقفل بمنزلقة في نفس الغرزة. ده كله في نفس الفراغ اقصد. بدخل كده وبقفل بمنزلقة. يبقى احنا اللي عملناه البتلة دي عملنا ايه؟ ارتفعنا 3 سلاسل وبعد كده عملنا 3 عمود بلفتين و3 سلاسل وقفلنا بمنزلقة في نفس الفراغ. دلوقتي هنتقل على الفراغ اللي بعده. هعمل ايه بقى في الفراغ اللي بعده؟ هبتدي ادخل في الفراغ اللي بعده اهو. هدخل في الفراغ ده وهشتغل منزلقة. عملت منزلقة برتفع 3 سلاسل. 1 2 3. بعمل عمود بلفتين. بشتغل على الخيط ده طبعا بمكن الشغل بتاعي اكتر. ادي 1 اول عمود بلفتين. ادي 2 طبعا باقي الخيط ده انا هقطعه. ادي كده عملنا ايه؟ 2 عمود بلفتين. ادي تالت عمود بلفتين وبعد كده ادي عملنا 3 سلاسل. 3 عمود بلفتين هعمل 3 سلاسل. 1 2 3. بدخل في نفس الفراغ وبعمل منزلقة. يبقى الوردة عندنا او البتلة عبارة عن ايه؟ ان انا بشتغل 3 سلاسل 3 عمود بلفتين 3 سلاسل وبقفل بمنزلقة. بنتقل على الفراغ اللي بعده. ببتدي بمنزلقة وارتفع 3 سلاسل واعمل 3 عمود بلفتين 3 سلاسل منزلقة. عشان انتقل على الفراغ اللي بعده هعمل ايه؟ هعمل منزلقة وبرتفع 3 سلاسل. 1 2 3. بعمل عمود بلفتين. بدخل في نفس الفراغ كده وبعمل عمود بلفتين كمان. الخيط كده عمود بلفتين كمان. بعمل عمود بلفتين
كده عملنا 3 عمود بلفتين، بعمل 3 سلاسل 1 2 3 وبدخل في نفس الفراغ وبعمل منزلقة، وببتدي في الفراغ اللي بعده بمنزلقة، وبكرر الشغل بنفس النمط. انا اخلص ونرجع نشوف اخر خطوة مع بعض. انا هنا اشتغلت في اخر فراغ، عملت 3 سلسلة 3 عمود. دلوقتي هعمل 3 سلسلة 1 2 3 وبدخل في نفس الفراغ وبعمل منزلقة. كده انا خلصت. طيب الخطوة اللي بعدها اعمل ايه؟ هجيب، انا هفضل ان انا اجيب مقاس ابرة اصغر شوية، عشان هعمل ايه؟ هدخل في الفراغ. شايفين كده؟ اول بتلة انا اشتغلتها بدخل في قلب اول اول غرزة دي. شايفين كده؟ هنا اقرب شوية، هنا هدخل هنا في القلب كده، وهبتدي اسحب الخيط وبعمل منزلقة وبقفل بغرزة كده. بمكن الشغل بتاعي وبقص الخيط، بقص الخيط كده. شايفين كده؟ بشد شوية كده، وهبتدي طبعا انضف الخيط ده من خلف الشغل كده. ده شكل البتلات. هنضف الخيط وارجع نشوف مع بعض. ده شكل الوحدة كده. انا كده نضفت الخيط طبعا من ورا اي خيوط زيادة، وده شكلها كده. دلوقتي هنبتدي في السطر اللي بعده. طبعا انا بجيب لون اخضر يعني بيدي شكل جميل تحت الوردة. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هرتفع 4 سلاسل. هدخل هنا في الفراغ، بص كده، في الفراغ ده بين البتلات هنا. هوضحها اكتر. شايفين الوحدة كده؟ الفراغات دي هنا، انا بدخل هنا، بدخل في الفراغات دي كده هنا، وهبتدي ادخل في الفراغات دي كده. هنشوف بالشرح اكتر، هيبان اكتر الشغل. اول حاجة انا بجيب الخيط اهو، بجيب الابرة، ببتدي ادخل هنا. شايفين كده اهو؟ بدخل هنا كده، بجيب الخيط، بسيب مسافة كده شوية، وبسحب الخيط كده. بجيب الخيط الزيادة كده. دي الخطوة دي انا بمكن، بودي الناحية التانية كده، بمكن بيها الشغل بتاعي اكتر. ادي سلسلة، بجيب طرف الخيط وبودي الناحية التانية. ادي 2 سلسلة، ادي 3 سلسلة، وادي 4 سلسلة. طبعا مش عايزة تعمل الخطوة دي براحتك، بس احنا بنرتفع 4 سلاسل. حابة تعملي خطوة الخيط الزيادة دي بحيث بنمكن بيها الشغل بتاعنا زي ما تحبي. عملنا 4 سلاسل. بعد كده نعمل ايه؟ هنيجي في الفراغ ده كده هنا، وبدخل بالإبرة. دخلت كده، هبتدي اعمل غرزة حشو. خلينا نجيب البتلة دي كده. عملت غرزة حشو. بعد كده هعمل ايه؟ هرتفع 4 سلاسل. ادي 1 2 3 4. هبتدي في الفراغ ده هنا، هدخل كده وهبتدي اعمل غرزة حشو. 1 2 3 4. هبتدي في الفراغ اللي بعده كده وبعمل غرزة حشو. بمشي بنفس النمط لغاية ما بخلص الفراغات دي، هنشوف مع بعض آخر خطوة. هخلص ونرجع نشوف مع بعض آخر خطوة. بص كده، أنا خلصت آخر 4 سلاسل. طبعا احنا لو جينا عدينا الفراغات دي في الآخر هنلاقيهم بقوا 8 كده. ده هنلاقي ادي 1. تعالوا نعدهم مع بعض في الآخر. ادي عملت 4 سلاسل عندي. ادي أول بتا أو أول سلاسل أنا اشتغلتها. هعمل ايه بقى؟ هجيب هجيب الإبرة كده، هجيب أول حاجة أنا اشتغلتها. بصوا، بدخل هنا كده، بدخل كده،
خلينا اجيب مقاس ابره اصغر شويه، او ستانلس كده. شايفين الفراغ ده هنا؟ بدخل هنا كده، بدخل كده، يعني نقدر نقول في قلب اول غرزه كده. اوضحها تاني، ادي كده بدخل هنا كده من ورا كده، بسحب الخيط كده وبقفل بمنزلقة. قفلنا بمنزلقة، نرجع لإبرتنا تاني بقى. خلينا نظبط الخيط الأول. خلاص كده أنا قفلت بمنزلقة. لو جينا عدينا الفراغات اللي ورا دي كده، بصوا كده السلاسل اللي احنا عملناها دي. طبعا أنا هنضف الخيوط الباقية دي، الزيادة دي هبقى قصها. بصوا كده، ادي واحد من بعد الإبرة، ادي واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ادي تمانية. خلاص كده 8 فراغات. طيب هنبتدي نعمل ايه دلوقتي؟ اهو بعد الشغل كده هبتدي هشتغل على الخيط ده. طبعا الخطوة اللي بعد كده هتكون ايه؟ ان انا اول فراغ هنا كده هدخل فيه كده واسحب الخيط واعمل منزلقة. هرتفع 3 سلاسل، ادي واحد، اتنين، تلاتة. هبتدي اعمل عمود بلفة عادي، واحد، هعمل عمود تاني بلفة، ادي اتنين، هشتغل 2 سلسلة، واحد، اتنين، هبتدي اعمل عمود بلفة، ادي عمود بلفة كمان، اتنين، ادي عمود بلفة رقم 3. يبقى انا كده كونت اول زاوية. في اول زاوية عملت ايه؟ ارتفعت 3 سلاسل، عملت 2 عمود بلفة، عملت 2 سلسلة، وبعد كده عملت 3 عمود. هبتدي ادخل في الفراغ اللي بعده. بص كده هعمل ايه. خلاص انا كده كونت الزوايا، بلف الخيط كده وبدخل على الفراغ اللي بعده وابتدي اعمل 3 عمود بلفة. ادي اول عمود، ما عملتش اي سلاسل ولا اي حاجة بينهم، ادي اتنين، ادي 3 عمود بلفة. طيب الفراغ اللي جاي بقى هكون زاوية. هعمل ايه بقى في الزاوية؟ بلف الخيط، بدخل على الفراغ اللي بعده، ادي اول عمود، ادي اتنين، ادي 3. بعد كده بشتغل 2 سلسلة، ادي اول عمود، ادي اتنين، العمود ده فك مني، ادي اتنين، ادي 3. يبقى في الزاوية عملت 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود. الفراغ اللي جاي بعمل 3 عمود، بدخل 3 عمود، واحد، اتنين، 3. الفراغ اللي جاي هبتدي اكون الزاوية. نيجي على الفراغ اللي بعده، بلف الخيط على الإبرة وبدخل في الفراغ، ببتدي أعمل 1 عمود، ادي اتنين، ادي 3. بعد كده هعمل 2 سلسلة، ادي واحد، اتنين. بعد كده هعمل 3 عمود في نفس الفراغ عشان ابتدي اكون الزاوية، ادي 2 عمود، ادي 3 عمود. كده عملت 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود، كونت زاوية. ادي شكلها كده، بدأت تاخد الشكل المربع. طبعا هظبط الفتلات دي بعدين. بلف الخيط على الإبرة وبدخل في الفراغ اللي بعده وبعمل 3 عمود، واحد، ادي اتنين، ادي 3. بلف الخيط على الإبرة وبدخل في الفراغ اللي بعده
هبتدي اكون الزاوية. ادي واحد اول عمود، ادي اتنين، ادي تلاتة، بعد كده هعمل 2 سلسلة، ادي اول عمود، 2 3 عمود بلفة عادي جدا، بلف الخيط على الابرة وبدخل في الفراغ اللي بعده وهبتدي اعمل 3 عمود. انا كده كونت الاربع زوايا خلاص. 2 ادي 3. انا كده خلصت الصف ده. طيب هنهي الشغل ازاي؟ طبعا انا هنا ارتفعت 3 سلاسل في راس اول عمود. بدخل هنا، عايزه اوضحها لكم اكتر. ادي كده، ادي الثلاث سلاسل عندي هنا راس اول عمود دي كده، مش في الثلاث سلاسل، في راس اول عمود هنا هدخل واقفل بمنزلقه. خلينا نشوف الخطوه دي كده مع بعض. ادي كده، ادي هنا راس اول عمود، بعمل ايه؟ بجيب الخيط كده واقفل بمنزلقه، وكمان بعمل غرزه كده بمكن بيها الشغل بتاعي، وهبتدي اقطع الخيط. خلاص كده انا قطعت الخيط كده، بشد شويه كده مكن الشغل. ده شكلها. طبعا الخيط ده انا هنضفه كده بإبرة التنظيف وسط الخيوط. شايفين شكلها؟ ادي الاربع زوايا بدأت تاخد الشكل المربع اهو. طبعا شكلها جميل جدا. هبتدي انضف الخيوط هنا كده بإبرة التنظيف كده، بمشي بيها في ظهر الشغل وهرجع نشوف مع بعض. او انا اوريدي عامله اهو كده، انا منضفه هنا خلاص. نشتغل بدي كده. دلوقتي الخطوه اللي بعدها المفروض ان انا شغاله باللون الاسود، بس انا هشتغل لكم اول خطوه باي لون فاتح كده عشان اوريكم، بس انا اوريدي شغاله باللون الاسود. بصوا كده، هجيب مثلا اللون الاصفر مثلا عشان اوريكم بس الخطوه دي، وهرجع افك الشغل ده تاني وهشتغله باللون الاسود. بصوا كده، اول خطوه هنا بدخل في الزاويه اهو، في الزاويه هنا هبتدي ادخل، هجيب الخيط كده وهبتدي ارتفع 2 سلسله. بعمل الخطوه دي كده، ادي واحد، ادي 2 سلسله. عملت 2 سلسله، الف الخيط وبدخل بعمل عمود بلفه. ادي واحد، خلي الخيط ده كده عشان نشتغل عليه. ادي 2، بعد كده بعمل 2 سلسله. ادي واحد، ادي 2، بلف الخيط وبكون الزاويه. ادي بعمل اول عمود بلفه، عمود بلفه عادي جدا. ادي 2 وادي 3. انا كده عملت اول سلسلتين، 2 عمود بلفه، 2 سلسله الفراغ اللي بينهم، وبعد كده عملت 3 عمود بلفه. الخطوه اللي بعدها بعمل ايه؟ بلف الخيط. شايفين هنا ادي الزاويه، الفراغات دي، الفراغ ده والفراغ ده اللي بين، عملت الزاويه وبعدين دخلت 3 عمود في الفراغ اللي بعده، يبقى بين دول اهو هنا كده في الفراغات دي ببتدي اشتغل. هقول لكم هعمل ايه. اول حاجه بلف الخيط كده وبدخل في الفراغ ده، هعمل 3 عمود. خلاص كده، هدخل في الفراغ ده كده وبعمل 3 عمود. بعد كده هعمل ايه؟ هجيب الف الخيط وهدخل في الفراغ ده اهو وبعمل 3 عمود. خلاص كده، ادي 3 عمود. هاجي هنا عند الزاوية وهكرر نفس خطوة الزاوية. هنعملها كده، ألف الخيط وبدخل بعمل واحد، ادي 2، ادي 3 عمود، 2 سلسلة، 3
عمود، 2، 3. يبقى عندي ادي الزوايا عرفنا نشتغلها ازاي. 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود. طبعا انا ارتفعت في البداية هنا 2 سلسلة، باكد على المعلومة دي. بس وبشتغل بنفس الطريقة عند الفراغات هنا اهو. بشتغل في الفراغات دي اللي بين الثلاث أعمدة اهو. في الفراغات دي بعمل 3 عمود، بدخل هنا اعمل 3 عمود، بدخل هنا بعمل 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود. بكون الزوايا عند الزوايا، بكون الزوايا عند الفراغات العادي دي بعمل 3 عمود. طبعا هنا بنفس الطريقة دي. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. كده انا اشتغلت 3 عمود في الفراغ ده. خلاص كده بعمل ايه دلوقتي؟ طبعا انا هنا ارتفعت 2 سلسلة. بقفل في راس اول عمود هنا، دول الاتنين سلسلة ماليش دعوة بيهم، بسيبهم. بدخل هنا في راس اول عمود وبدخل بقفل بمنزلقة. قفلت بمنزلقة، شايفين كده هيقابلني فراغ هنا بدخل فيه. طبعا عايزة اقول حاجة، انت ممكن تكتفي كده، انت كده عملت واحدة، حابة تزودي ادوار تانية هتعملي نفس اللي انا هعمله دلوقتي. لو حابة تكبري الوحدة، حابة تكتفي بكده خلاص براحتك. حابة تزودي هتعملي نفس النمط اللي انا هعمله دلوقتي، وتزودي عدد الادوار زي ما تحبي. انا هعمل سطر تاني او صف تاني. بصوا كده هدخل في الفراغ ده، هيقابلني فراغ بدخل فيه وبعمل منزلقة، وبدخل في الفراغ ده وبعمل منزلقة، برتفع 2 سلسلة، 2. وهبتدي اكرر نفس السطر اللي تحت. ادي 1، ادي 2. كده عملنا 3 عمود على اعتبار ان السلسلتين عمود. ادي هنعمل 2 سلسلة، بلف الخيط وبدخل بعمل 3 عمود كمان، 2. ادي 3. وبكرر نفس الخطوة اللي تحت. كل فراغ بيقابلني الفراغات دي كده، خليني اجيب الخيط ده كده. الفراغات دي بشتغل فيها 3 عمود، الفراغات دي كده، وهخلص ونشوف مع بعض. طبعا زي ما قلت انا شارحة باللون ده بس عشان التصوير يكون واضح، لكن انا هفكه طبعا بشتغل بالاسود. هخلص ونشوف مع بعض هنقفل ازاي شغلنا. طيب انا كده اشتغلت في اخر فراغ 3 عمود. خلاص كده احنا هننهي الشغل. بعمل ايه؟ بدخل في راس اول عمود كده لارتفاعه كده وبقفل بمنزلقة. لو انا هكتفي بالاسطر دي خلاص بعمل غرزة كده، بمكن الشغل بتاعي وبقطع الخيط وخلاص كده، وكده بقت شكل الوحدة. لو انا هرتفع سطر كمان بدخل هنا بمنزلقة وبدخل هنا بمنزلقة وببتدي ارتفع 3 سلاسل وبكرر نفس الخطوات. لو انا خلاص هكتفي بالشغل كده او بعدد الاسطر ده، زي ما قلنا بعمل غرزة بمكن بيها الشغل بتاعي وبقطع الخيط وخلاص. على كده ده كان شكل الوحدة. اتمنى الشرح يكون واضح. ما تنسوش لايك وتفاعل على القناة وكومنت حلو ودعوة حلوة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.